الله أكبر ولله الحمد. فاشكر الله تعالى في بأداء صدقة الفطر فإن واجبة على مالك نصابنا عن نفسه وطفل صغير مثل الله من حدة وصار من تمر أو شعير. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. واستحق لكم أن يستغفروا واستعفوا وتطيبوا هل بصرت من ثيابكم وكلوا من صلاة من تمر أو شيء مطلوبا وارفعوا إلى صلاة العيد وكبروا في الطريق سرا واستمعوا بعد هذا الخطبتين فتفوزوا في الدارين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله